Las Vegas est très illuminé. J'ai pas de voler. المهم حنا سلالة أو سلالة. زعلانة. حنا اليوم ليلة دادي هضر. J'ai pas peur et tout. حبس حبس تيلا حبس. Et vu ton ski, mec, il a l'air d'être pété. Non, regarde. حبس تيلا bébé حبس. Plein de tubes, plein de. نقص. Mais mec, là, tu عاد عاد bébé ندير واحد الحاجة. Bébé, هذا on va manger, on va arrêter. On mange. شوفوا واش نتوما هكا. Non, je te jure, pas de match, viens. Viens. Bébé, Roblox, c'est. J'entends. دادي. Faut changer avec ça. Hein. يلا قول لهم سلم عليهم. شنو نقول لهم؟ ليلة القدر سعيدة. سلام. Aujourd'hui نديرو كسكس. ليلة القدر، قولي لهم. ليلة القدر. Tu connais ليلة القدر خير من ألف شهر؟ Oui. C'est aujourd'hui. ليلة القدر هي اليوم. Alors il faut faire le Coran. Oui. Alors je vais apporter mon livre. قولي قولي إنا أنزلناه في، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر. Je me rappelle plus. دا bébé راه مسطالي déjà، تخيلوا. شتو هذاك ال panier هذاك نبيل جاب فيه الجين. اكيد هذوك اللي يجيو من الناس اللي يجيو من العربية يجيبوا الخضرة معاه. Bébé راه جيعان مسطاله. المهم حنا درنا شوية تاع الطعام، صاي خاطر واجد هذه من 5:30. غير هي هاني معاكم. المهم كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. صحة رمضانكم. غبرنا عليكم. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. Pourquoi t'as ramené ça? Mais il y a un dégât. Quel dégât? Un dégât de céréales. ايوا قلت لكم، ايوا حنا درنا الطعام اليوم ليلة القدر، ليلة القدر، و درنا شوية تاع الطعام غير باش هكا للفال وصاي، ومشي نسربيو باش نفطروا المغرب. دروكا عندنا الحريره والصوالح تاع البوراك وكاع la farce وكاع، mais نبيل قال لي لا، ناكلو الطعام direct. وسقسيته قلت له هي واش ندير لك ليك زعما الحريره والبوراك؟ قال لي لا، ناكلو الطعام direct. غنسربيو دروك، نسربيو غير في هذا تاع اللوح، خاطر شي هنا وكان حتى نسربيو في تاع الاخر في القصريه تبرد، فهمتوا؟ ناكلو الحاجة باردة، وعارفين هنا عندنا حنا البرد صاير، راه حنا غير بيناتنا، c'est pas grave ناكلو غير هنا. المهم نسربيو نرجع معاكم. سلام عليكم. Aujourd'hui on fait ليلة couscous avec ليلة القدر. القدر. المهم اليوم على بالكم On dit pas couscous, on dit couscous. راني مخلوعة، نبيل يصلي، راني مخلوعة. اليوم الطعام normalement قلت نبيل نقص، درت الطعام بزاف، نقص. انا في بالي هكا من الاول درته باش نقص، ندير نص سفه بالزبيب ونص ندهنه باش نديره نص ندهنه والنص الاخر نسقيوه نديرو طبسه صغير. شوف انا مشيت سربيت كلشي، شو جا، شو كي جا، شتو جا مقموع، ما جا مقموع، mais c'est pas grave. المهم نستناو نبيل يكمل وناكلو. Bébé راه ميت بالجوع الصباح ويستنى. الله. الطعام جا بزاف هاد المرقة. يجوا حبي. السلام عليكم، السلام عليكم. Moi je suis capable d'ouvrir ça. قاسم انا وياه. Dans 4 jours on dirait que le match. خلص معي الكلام. شوفوا الطعام. Bébé نبيل ياكل هكا وقال له bébé pourquoi tu parles comme la technique de mamie حبيبه على مي نبيل. Bébé vas-y كما شي يدير كي. Non, tout à l'heure tu l'as bien fait. يقلد كل Avec شيء. un lancer, après il reprend. Dis-moi quand c'est beau. 1 2 3 go. Waouh. Et regardez ma robe. Et quand on lève les bras, comme un ange. يا عمري. Bye bye. شو نبيل منع عليه الطبيب القهوة وراه يحمي في الحليب باش يدير قهوة. منع عليك انت؟ مريض ماشي اللي صحيت. ايوا راك عادة. شري. يطلع الحليب لا. الهليب. كانت عندنا فين هي؟ شامة واسم كاين في هذاك الصندوق؟ Ça, اه واسم كاين فيه؟ كتلي اليمن. اه Un milliard de orange. شكون اللي يقعد، شكون اللي يقعد في الطابله التالي؟ انا ناكلو الشيطه. Je sais pourquoi on fait. Qui fait, tu parles pas. Quand tu avales, tu peux parler, hein, tu sais. Parle. صاي نوضو نضرب نتقعدو. نسيت قبيلات مشيت عند هنا ال boucher عربي ونسيت باش نجيب الشامه الحنه. Tu vas. ندير واحد الدويره. ايوا الساعة نسيت، c'est pas grave. ايوا انا باقي خليتها للعيد، حتى العيد ونديرو ان شاء الله، حتى ليلة العيد ونديرو. Non, demain. Non, demain. Comme si on était. Non, نخليو ليلة العيد، c'est mieux شامه. Maman. ليلة العيد شامة ça va être beau. Non, ça va être. En plus, il va rester, hein, parce que c'est pas beaucoup de. C'est vendredi. Je sais, ou il a jeudi. مشيت غدوة نجيب. العيد Mais c'est مازال. vendredi ou jeudi. Oui, c'est jeudi. حط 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 انت اللي Mais c'est ضرب. combien? Ben, toi, tu dis quoi? انا نقول vendredi. Moi, jeudi. Mais ça se peut pas يكون jeudi. انت قلت لي ça se peut pas والناس. Vendredi ou samedi. حاجة صامت الاربع. Mais vous voulez les vendredi. صاموا الاربع يعيدوا الخميس ولا الجمعة. بيبي راه باغي يلبس صوالح العيد. قال لي ماما quand est-ce que je vais mettre mes habits de العيد؟ علاش؟ باش على غدوه يمشي عند صحابه يوري لهم، ياك ياك. Il y a un مازال. couscous coincé dans mes ongles. Tu dois aller couper tes cheveux au salon. Ok? Et comme ça, tu viens, je te fais le gommage. Quand tu reviens du coiffeur, je te fais un gommage. Parce que, tu sais quoi? Je te dis pourquoi on lave tout le temps le corps et les cheveux. Parce que c'est sale, il y a des cheveux. Peut-être il y a des cheveux de quelqu'un dans les trucs là. La machine, oui. C'est ça, bon. نوضو. هاني رجعت معاكم. رجعت معاكم. مشيت رقدت شامة وبيبي خاطرش راكو عارفين مع الساعة هادي اللي بدلوها وكاع رجعونا كلشي الوقت مخلط. كي يأذن المغرب normalement هذيك الوقيته يكونوا يوجدوا رواحهم باش يرقدوا. Donc حنا فطرنا المغرب بالخف ومشيت ديتهم يرقدوا وموراها طميت ودروك ماشي ندير ال gâteau. انا déjà بديت ال gâteau باش نقول لكم بديت هذا شحال هذا شحال هذه حال 3 ايام ولا بديت. المهم اليوم جا في خاطري ندير ال gâteau تاع الفرماج. انا ماشي دروك نديره وهذا مكان نسي نديرها بالخف باش نمشي نرقد. Déjà راها 10 وشي حاجة وغدوه نبكرو القراية وكاع. عطشت. وهذا مكان نستنى normalement نديروه بالكاوكاو mais ما عنديش الكاوكاو. كنت حاسبه عندي ما finalement ما عنديش. باش نديرها غير باللوز. اللوز عندي effilé ماشي بالقشور. ماشي راني نحمر فيه باش نطحنه. المهم راني نخلط في الهضرة فيا النعاس عيانه. يو هذا ما كان ندير هذا بالخف ونمشي نرقد. المهم حتى نبداو نوريكم. المهم ندير هنا غير ماشي نص عبار، ندير ربع نتاع نص عبار. درت الزبدة، نديرو الفرماج. طافي عند صباعي راهم طايبين بلا غير. راني نهضر معكم بشوية زعما نبلع الشامه وبيبي نخاف بصح الليلة كو عارفين الحس. glace puisque نديروها في sucre glace، ما نكثرش sucre glace، ندير شويه، ندير 60. خاطر déjà نديروها في sucre glace، فهمتوا؟ راني كي شهيوات بلادي، شهيوات شميش. ندير واحد ال jaune d'œuf وال blanc d'œuf نخليه في هاد الترموس خاطرش نحتاجه الكاطو تاع اللوز. احو 70. فهمتوا؟ انا عجبني الكاطو تاع بكري، مبغاش الكاطو تاع الالوان. نخدمو هادي وندير هذا normalement كاوكاو، ندير اللوز ومن بعد نديرو الفرينة نلمها ونرجع معاكم. كملته دروك باش نديروه في ال four. المهم يجي عادي، حاجة vraiment traditionnelle. نديره يطيب ومن بعد نخليه يبرد. je pense pas نديره في sucre glace اليوم خاطر déjà 11 وشي حاجة. سمعتو déjà 11 وشي حاجة. نمشي نرقد، نريح، عييت. نشوف عينيك شرا مسلسل مجيه هو في التليفون. المهم تهلاو في رواحكم، ان شاء الله نصور لكم فيديو واحد اخر الا قديت. sinon دخلوا عندي في سناب شات ولا تيك توك تصيبوني quand même à jour. واللي ما بداش الكاطو يبداه، فهمتوا؟ بداو الكاطو دروك. بداو دروك الكاطو باش نهار العيد ايام التوالا دوشوا، صبغوا، تسقدوا، تلتهوا بروحكم، فهمتوا؟ انا باقي لي غدوه ندير زوج نزيدهم وبس. تهلاو في رواحكم، bye.